يحيى واش راك؟ لاباس. واش جيتي دير لهنا اليوم؟ نفطر. مع من؟ واش من الجمعية؟ كافل اليتيم. الله يبارك. ومن بعد كي تفطروا من بعد واش راح يدير لكم جمعية كافل اليتيم؟ يمدوا لحوايج العيد. واش رايك في هذه العفسة، حاجة مليحة؟ ايه. واش تقول يعني للجمعية والناس اللي راهي واقفة على هذه الجمعية؟ صحتهم. واش تقول للشعب الجزائري بمناسبة رمضان؟ هاي لك الكاميرا. صح فطوركم. وجيتي ديري لهنا اليوم؟ جيت نتعشى. مع من؟ واش من جمعية؟ كافل اليتيم. الله يبارك. ومن بعد كي تتعشاو وكامل واش راح يدير لكم ان شاء الله؟ نروحو نشرو حوايج تاع العيد. حاجة مليحة هذه. واش تقولي للجمعية كافل اليتيم؟ صحة رمضانكم، صحة فطوركم. واش تقولي للشعب الجزائري؟ هاي ليك الكاميرا، شوفي في الكاميرا وقولي صحة رمضانكم صحة فطوركم الشعب الجزائري. صحة رمضانكم، صحة فطوركم الشعب الجزائري. صفيه واش راكي؟ لاباس. واش جيتي ديري اليوم؟ جيت نفطر. الله يبارك. و est-ce que راكي صايمه ما كي صايمه؟ شحال راكي صايمه من نهار تاع رمضان؟ كامل. الله يبارك. ومن بعد ورا هذا الافطار ان شاء الله وراكم رايحين؟ نشري حوايج العيد. واش تقولي لهذه الجمعية كي يعني راهي دير في هذه المبادرات من اجل الاطفال اليتامى؟ ربي يحفظكم، يعطيكم الصحة. كلمة الشعب الجزائري بمناسبة رمضان. صحة رمضانكم الشعب الجزائري. خديجة واش رايك يعني في واش شرات لك الجمعية؟ شريت لي روبا. عجباتك شوية؟ عجبتني بزاف. واش تقولي للجمعية اللي ساهمت في هذا العمل؟ واش تقولي لهم؟ الناس هذو اللي شراو هذو الملابس كامل واش تقولي لهم؟ صحيتهم. الصحة. يا رب من أكرم الأيتام محتسبا أسعده منك بجنات ورضوان، فأنت يا رب من ترجو سعادته، فضل الرعاية للأيتام أزكى. من مسح رأس يتيم لم يمسحه إلا لله، كان له بكل شعرة مرت عليها يده حسنات، ومن أحسن إلى يتيمة أو يتيم عنده كنت أنا وهو في الجنة كهاتين، وقرن بين إصبعيه السبابة والوسطى، صدق رسول الله. فبارك الله في كل من أحسن إلى اليتيم وكفله، فأجود الناس من جاد من قلة وصان وجه اليتيم عن المذلة.